جربي بقى الفكرة دي كمان وهتدعيلي عليها. ما تنسوش يا بنات اللايك والشير واشتركوا في القناة. يلا نسمي ونصلي على رسول الله. اول حاجة كده بحضر الصينية بتاعتي اللي هنشتغل فيها. هدهنها طبعا بالزيت كويس جدا بالفرشة كده واركنها على جنب. بعد كده هجيب طبق غويط واحط فيه 3 كوبايات من المية. ادي 2، ادي كمان 3، واحط كمان نص كوباية. يبقى انا حطيت هنا 3 كوبايات ونص من المية. والكوبايه دي اللي هي المج العاديه اللي في كل بيت اللي بتشربي فيها الشاي. يعني وزنها 250 جرام. نص معلقه من الملح، واحط كمان معلقتين كبار من السكر. تمام كده. هنقلب بقى كل الحاجات اللي احنا حطيناها دي كويس جدا لغايه حبيبات السكر والملح ما تدوب معانا. مجرد بقى ان هي دابت هنحط هنا مكعب من الخميره. ده وزن المكعب ده بيكون 10 جرام. دي خميرة بيرة اللي هي بتاعة المخبوزات. لو انت مش متوفرة عندك ممكن تحطي كيس من الخميرة الفورية. تمام كده، مفيش اي مشكلة. هتقلبي بقى الخميرة برضو كويس جدا لغاية اما تدوب تبقى حاجة واحدة كده في المية. هنحط هنا يعني اقل من نص كوباية من الزيت. يعني مش هتبقى نص كوباية بالظبط، اقل شوية من نص كوباية من الزيت. قلبي بقى كويس جدا كل المكونات بتاعتك كده. وبعد كده هنضيف بقى الدقيق. بس اهم حاجة برضو تنخليه كويس جدا كده قبل ما تحطيه. انا معايا كيلو من الدقيق. هحط هنا يعني مش هحط كل المقدار كله مرة واحدة. هحط 4 كوبايات وانخلهم كويس جدا. وبعد كده وانا بعجن لو احتجت لو حسيت كده ان العجينة لسه طرية معايا بزود بقى بقية المقدار الدقيق معايا. انا معايا كيلو من الدقيق. حطيت الاول زي ما قلت لكم 4 كوبايات ودي كمان 5 كوباية اهيت. وتلاقوني كده بزود وانا شغالة في العجينة بتاعتي علشان خاطر برضو ايه، يعني ما تعوزش ان احنا نحط لها سوائل تاني. وكمان اقتصادية جدا العجينة يا بنات من غير لبن خالص ولا زبدة. بشوية مية وشوية دقيق كده. لسه العجينة عايزة دقيق معايا. حطيت هنا 6 كوباية. وهعجن برضو وهشوف برضو القوام عامل ازاي. يعني انا عايزة عجينة طرية ومش عايزاها برضو تكون يابسة. لا انا عايزاها طرية بس ما تكونش بتلزق في ايديا. ونخلي بقى الدقيق كويس جدا علشان خاطر لو في اي ردة او في اي حاجة تطلع من الدقيق بتاعي. بصوا انا لسه هنا العجينة طرية شوية. هحط هنا 7 كوباية. دي هنا 7 كوباية حطيتها. وهعجن كويس جدا. خلاص هنا العجينة كانت لمت معايا. يبقى انا هنا حطيت 7 كوبايات من الدقيق. دقيق بقى متعدد الاستخدامات. دقيق فاخر اللي متوفر عندك حطيه. بس اهم حاجة كده يكون نوعية كويسة عشان يطلع معاكي المخبوزات حلوة. بس كده. هتفضلي بقى تعجني فيها كويس جدا لغايه اما تكوني معاكي عجينه تكون طريه مش بتلزق في ايديك وفي نفس الوقت ما تكونش يابسه علشان خاطر ما تطلع معاكي الحاجه هشه كده وانت بتعمليها لما تستوي معاكي. بصوا خلاص كده انا يعني كنت خلاص العجينه نعمت معايا. غطيتها هنا بورق بحاجه بلاستيك وبعد كده غطيتها بفوطه وسبتها تخمر بقى لغايه ما بقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس بنفضل خمره منها. وبقى بننزلها كده على الرخامة بتاعتنا او على المفرش ونشوف بقى نعمل فيها ايه. بس رش شوية دقيق كده علشان ما تلزقش في الحاجة اللي انت هتحط عليها. هنلمها برضو على يعني هنلمها كده على بعضها ونسويها. وبعد كده هنفرد رشة بسيطة جدا كده من الدقيق على الوش او في الارضية. وبعد كده افرديها. عايزه اقول لكم خبز اللي احنا عاملينه ده خبز سهل كده وخبز صيفي. هتعمليه مفيش ربع ساعه هيكون متخمر وهيكون مستوي معاكي. هتشوفي شكله بقى في الاخر هيعجبك قوي. مش متعب خالص ولا اي حاجه. مجرد ان انت عجنت العجينه وفردتيها بالشكل ده وخلاص هتحطيها بقى وتسويها. اوريكم دلوقتي انا قصدي ايه. هتفردي بقى العجينة على السمك اللي انتوا شايفينه ده. يعني مش سمك رهيف قوي، لا السمك عادي يعني على قد حجم العجينة بتاعتك. هتفرديها بالشكل ده. وبعد كده هنجيب الطرف ده وتسويه كده.
وبعد كده هتجيب عليه الطرف التاني وتسويه برضو بنفس النظام، تخلي كله كده حجم واحد. بصوا بالشكل ده، فردة بسيطة كده علشان خاطر ايه نعرف ان احنا نلف. بصوا انا بوضح لكم اهو عشان تشوفوا وانا بلف. بعد كده بعد ما طبقناه على بعضه هنلفه كده، واحنا بنلف بنضغط بصوابعنا كده زي ما انتم ملاحظين في الفيديو. لازم تضغطي كده بصوابعك علشان خاطر ما يبقاش فيه فراغات كتير في قلب الخبز بتاعك. بصوا وانا بلف بضغط كويس جدا. بصوا ملاحظين بقى انا بعمل ايه بصوابعي؟ بلف كده وبضغط كويس بقى. خلاص اجيب اخر طرف وابتدي بقى ان انا ايه اقفل كده واضغط كويس جدا عشان خاطر ما تفتحش معايا العجين. هنجيب بقى الصينيه اللي احنا كنا دهنينها من الاول بالزيت وهحطها بقى فيها. شايفين سهله ازاي؟ بجد سهله، ولا غلبة كتير، ولا هتعملي كور صغيرة، ولا هتعملي حاجات كتير كده تكون متعبة في الحر ده. اللي احنا عايزين حاجة سريعة كده وتمشي معاكي بسرعة. بصوا بعد ما حطيتها في الصينية هبتدي بقى ان انا ايه بايدي كده والحروف اللي انتوا شايفينها دي هبتدي ان انا انزلها لتحت. بصوا لو ملاحظين انا بعمل ايه، يعني الفيديو موضح لكم، انا بضغط كده بايدي العجينة كده على من تحت كده، بلمها من تحت الجوانب وكل حاجة يعني بحاول ان انا اظبطها بالشكل ده لغايه لما تدي بقى معاكي الشكل ده. تبتدي بقى ان انت تغطيها وتسيبيها لما حجمها يتضاعف، وبعد كده تسويها. مش تاخد معاكي حاجه يعني في الحر، هتخمر معاكي في ثواني. بصوا خلاص العجينه خلصت يعني بفردها بكل حاجه، ما فاضلش بس غير التسويه. بصوا ما شاء الله علت ازاي. هنبتدي بقى ان احنا نكون مشغلين قبل ما ندخلها كده الفرن، هتكوني مشغلاها على اعلى درجه الفرن بتاعك وتحطيها في الرف الوسطاني. هتاخد معاكي ساعه الا حاجه بسيطه، يعني مثلا ساعه الا ربع على حسب بقى حراره الفرن بتاعك. وهتستوي معاكي وتاخد اللون الذهبي من فوق ومن تحت، وبعد كده تطلعيها وتغطيها وتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله نفخت معايا وكده عامله زي البالونه وطريه. بس اهم حاجه لما تطلعيها من الفرن غطيها علشان تاخد معاكي، تبقى طريه خالص معاكي. بصوا التسويه بتاعتها عامله ازاي، واخده لون ذهبي من فوق ومن تحت. عايزه اقول لكم انا مش شغلتش الشوايه، هي اخدت اللون الحلو ده لوحدها كده. تعالوا بقى نقطعها كده، بس اهم حاجه تسيبيها تبرد خالص. سيبي الخبز بتاعك ده يبرد خالص علشان خاطر تعرفي تقطعيه. تعالوا نشوف بقى شكله من جوه عامل ازاي. بصوا الجمال، بصوا الهشاشة، بصوا الحلاوة بتاعته عامل ازاي. بجد بجد يستاهل بقى ان انتوا تشجعوني كده وتحطوا لي لايكات حلوة كتير على الفيديو بتاعنا النهاردة. فكرته حلوة، مش تقف كتير في المطبخ في الحر، وهتعمليه حاجة واحدة كده في ثواني. وبجد كده يعني حاجة بجد سهلة وبسيطة، ومش تاخد معاكي وقت، وكمان اقتصادية يعني بشوية مية وشوية دقيق، ولا زبدة ولا اي حاجة، ولا حطينا بيض. يعني بدون بيض وبدون زبدة وبدون لبن، شوية ماء وشوية دقيق هتكوني عاملة الجمال اللي انتوا شايفينه ده. قطعيه بقى، بس اهم حاجة زي ما قلتلك سيبيه يبرد تماما. بصوا الحلاوة، بصوا قد ايه ان هو هش وسفنجي، وهتاكلي منه ومش هتشبعي. بصوا ما شاء الله، بصوا العيش عامل ازاي. رأيكم في الجمال، رأيكم في شكل العيش والطراوة بتاعته والحلاوة بتاعته دي. بجد اعملوها علشان بجد هتدمنوها، تعملوه على طول. حاجة سهلة وسريعة كده، ومش تاخد معاكوا وقت خالص في العمايل بتاعته. بصوا الحلاوة، بصوا تضغطي عليه كده يرجع لك تاني قد ايه ان هو هش وسفنجي وما شاء الله. تعالى نفتح واحدة كده ونشوف القلب بتاعها. بصوا عايزاكم بقى تقولوا لي رأيكم في الفيديو بتاعنا النهاردة. بستنى رأيكم في التعليقات، وما تنسوش يا بنات يعني تشيروه مع اصحابكم عشان بجد هيعجب كل اللي هتبعتوه له. بصوا الجمال. ممكن بقى ان انتي لو مستكبرة القطعة دي تقسميها على نصين. هوريكي دلوقتي تقسميها ازاي. بصي من النص كده بس وتقسميها على نصين. احلى خبز سهل واقتصادي وسريع وهتعمليه في ثواني. يا رب يكون عجبكم الفيديو. متنسوش يا بنات تقولولي بتتابعوني منين، ولايكات حلوة كتير على الفيديو،
ومتنسوش بقى تتابعوني في الصفحة، واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو تاني جديد، واقول لكم السلام عليكم.